معاك ولا شنو؟ السلام عليكم خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم سولوريوس في فيديو جديد من طنجة، طنجة العالية. كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين. حنايا دابا في طريقنا للقصر الصغير ان شاء الله، الله يوصلنا بخير وعلى خير. اليوم جيت نهضر لكم على دوك الناس اللي كيديروا لك demi-tour في وجهك، genre شي طريق اللي كتدي وتجيب، طريق اللي كبيرة مثلا، هاي accident، الله يحفظ الله يحفظ. genre طريق بحال هادي كتدي وتجيب، وطريق اللي كبيرة يعني بنادم كيمشي بها واحد شوية بالسرعة، وشنو هو ما مفروقاش. شنو كيدير؟ كيكون جاي من تما وكيقطع لك في وجهك. انت الله يحفظ تكون غادي بحال هكا، الا سهيتي ولا شي حاجة هو معاك كيخطف ديك الدورة، انت كتجي به. الله يحفظ. دابا هاد الناس هادو ما عرفتش علاش واش ما كيخمموش لهاد العواقب هادو. ندير لكم واحد ال partie، واحد الفيديو ديال واحد السيد خرج ليا في trois voies، ماشي خرج ليا انا بوحدي، خرج لي بزاف ديال الطوموبيلات. donc ما المعمول؟ غنخلي لكم واحد المقطع ديال واحد السيد دار نفس هاد المشكل هذا ونرجعو نكملو. يلا نخليكم. مسطي معاك ولا شنو اصاحبي؟ شنو لا شنو هادشي هذا؟ شنو هاد هذا؟ شنو هاد شنو هاد اصاحبي؟ وشنو هاد الخرا هذا؟ شنو هادشي؟ عاد كتهلي في يدك. عدنا. المهم كما شفتوا في الفيديو، طريق كدي trois voies، هي normalement فيها غير 60، ولكن 60 راه هي اصلا كافيه باش انها تسبب لك في شي حادثه اللي خايبة الله يحفظ. و surtout بنادم جاي مقابل معاك، عرفتي راه بنادم كتعطيه face، يعني الله يحفظ قليله هي غادي تضرب ليه في ال capot ديال الطوموبيل ديالو وغادي تشير، غادي تفرفر، يعني شوف فين غادي تنزل، كيفاش غادي تنزل، شنو الاضرار اللي غادي يكونوا فيك. كيما شفتوا في الفيديو، السيد ما خليتوش يكمل الطريق باش يقطع يزيد، حيتاش هذاك الشيء انا ما عجبنيش. بديت عليه، بديت صراحة بالسبان، حيتاش كعيد شفت راسي السيد ما خليتوش يكمل في ديك الجريمة اللي كان كيرتكب فيها، وكعيت بزاف، كعيت حيتاش كتشوف راسك كون جيتي فيه الله يحفظ، ما تقدرش تصور فين كان يقدر يوصل بك الحال. لهذا كعيت وصافي، بقيت كنسب وهادي، وما خليتوش يكمل في الجريمة ديالو. بقيت كنقول ليه رجع رجع صافي، ما غاديش تدوز، ما غاديش تدوز، لا ما غاديش تدوز، ترجع بحالو. هو دابا الاشكال في الامر هو انه داير ال défaut وكيعلي يديه من الفوق. يلا دابا نتايا داير défaut قد راسك، داير défaut اللي قد راسك. دابا بنادم داير défaut قد راسو ومازال كيعلي في يديه ويقول لك لا، بحال اللي انا اللي خايب، سميت بحال انا اللي خايب، ما خليتوش يقطع في وجه الطريق ديال الناس ويتسبب حادثه لشي واحد الله يحفظ. دابا انا اللي بغيت نعرف هو واش الطريقة ديال التعامل ديالي معاه كانت مزيانه، واش داكشي هو اللي خصو يدار. مثلا انا ما خليتوش يكمل الطريق باش ما خليتوش يقطع، واش هذيك الطريقة مزيانه اللي تعاملت بها، وكيفاش واحد اخر كان غادي يقدر يتعامل مع ديك الطريقة. مثلا ماشي ضروري يكون، ماشي ضروري غير les motards اللي غادي باغي نعرف الراي ديالهم، mais حتى اللي كيسوقوا الطوموبيلات، حيتاش كيف ما غادي يتسبوا الاضرار الواحد كيسوق موطور، غادي يقدروا يتسبوا اضرار لواحد اخر اللي كيسوق طوموبيل. المهم جبدنا واحد ال sujet اللي منتشر بزاف وكيجبد مشاكل بزاف في الطريق للناس، صحاب الطوموبيلات والمواطر حتى هما، وفي نفس الوقت مع الطريق. خليناكم مع الطريق، راه يقصر الصغير. شكرا على المشاهده، وما تنساوش الاراء ديالكم. بغيت نعرف كيفاش كان واحد اخر غادي يتعامل معاه في بلاصتي. يلا تهلاو.